مقارنة بافريقيا بالغينيا الاستوائية معناها لا مقارنة، وكل شيء على ما يرام الحمد لله. والناس اللي خدمت وجات قبلنا نظموا معناها وخلونا في ظروف ملائمة، وإن شاء الله نحن نكونوا عند حسن مستوى ونكونوا حاضرين في مقابلة. أيمن دخلنا وهذه الطقس تبدل par rapport تونس. طقس لا طقس normal، طقس باهي ظهر لي، ما سخونة برشا البارح تقريب معناها طقس باهي، باردة شوية كي وصلنا في الليل. طقس ما يقلقش، طقس normalement سياسي.